السلام عليكم الاخوان. بصراحة هادشي راه ولا تيخلع هادشي، والله الا هاد الحملة راه فرحانين بها، ولكن ولات دابا ولا تتخلعني دابا بهاد السرعة تبارك الله اللي طالعه بها هاد الحملة. الله يستر وصافي. غتكون وقع شي فيضان نضرب في هاد البلاصة اللي جاية من الحملة، هاد الراس ديال الواد كرو. هادشي اللي جايبه هاد القراعي وهاد العصي وهاد شوية التخلي هابط، صراحة راه تيخلع هادشي، والله الا ولا تيخلع. وحمله راه طالعه بواحد السرعه تبارك الله طالعه بها. الله يستر وصافي. تكون البلاصة اللي طاحت فيها هاد الشتا دار فيها شي فيضان ولا شي حاجه. راه واحد السرعة تبارك الله اللي طالع بها هاد الماء، خيرات نيشان تزاد تبارك الله طالع نيشان. شو دابا البلاصة هنا فين لحقتها؟ ها هي دابا حضيو معايا مزيان هنا كيفاش غيبان لكم الماء تيطلع. شوف تبارك الله، شوف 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 تبارك الله. الصراحة هادشي تيفرح، ولكن بديت تنتخلع انا، والله الا بديت تنتخلع. كيبان ليا الماء طالع بهاد السرعه. الله يستر ما يكون شي فيضان ضرب في هاد البلاصة فين نواحي جيت، نواحي ديال اكلموس تما مع خنيفره راس الواد. تبارك الله الماء كيطالع، يعني هادشي راه كيعني ان شي فيضان هذا، يعني شتا بزاف هادي طاحت باش تجي الحملة بهاد السرعة هادي بحال كوت طالعه تبارك الله. شوف معايا هنا كيفاش طالع، شوف الماء تبارك الله كيفاش تيطلع، يعني العجب هذا. فرحانين بزاف، راه فرحتنا على الحملة، ولكن دابا بدينا تنتخلعوا، بديت تنتخلع بعدا انا دابا بعد نشوف الحملة كي طالعه. وهذا الشيء اللي جايبه هاد الحملة مازال راه ما يبانش لكم هادشي في الكاميرا مزيان، راه العصي القراعي العيدين خيش بحال الله يستر كارطه شي دوار هادي ولا قراعي، وهذاك الفرشي وشي خناشي بانوا ليا دايزين هنا، وشي عيدين ديال الكاريتوس كبار مهبطين، وباقي هذا التخا باقي جاي، باقي التخا جاي، والماء تبارك الله تيطلع. شوفوا الماء كي تيطلع تبارك الله، شوف شوفوا الماء هنا حديو دابا تبارك الله هنا في الماء فين واصل، وحده كيطلع دابا عاوتاني. دابا غتضرب الموجه غتلحق حتى لعندي هنايا. ها هي تبارك الله جاية، ها هي دابا راه كتجي وحده صغيرة وكتجي وحده اخرى كبيرة، كتضرب وكتزيد موجه اكبر من هيك اللي كانت. والواد دابا راه ملي ها هي جاية. دابا راه تنشوفوا الواد اللي راه تيبان ليا عالي من الهي عالي، ومن هنا هابط بحال البحر، سبحان الله العظيم. داكشي باش نعرف هاد الحملة راه باقا غادا تطلع بزاف. من الهي راه تيبان عالي طالع، من هنا تيبان هابط من جهتي، سبحان الله العظيم. شوف كيف طالع تبارك الله، شوف. خيرات ديال مولانا هادي. الله يستر ما تكونش الشتا دارت شي اضرار ولا شي حاجة. وطالعه تبارك الله تتشلبخ هنايا. خيرات ديال مولانا ماشي. وهي خيرات تبارك الله ديال الماء هادي. إلا خيرات نيش باقا تبارك الله طالعة. راه واحد السيد راه فينا فرحان بالحملة تا هو، راه تبارك الله غادي شاف هاد الخيرات تا هو فرحان وناشط تبارك الله. إلا فرحتنا هاد الحملة بالله كرامة نيشان، خيرات ديال الماء. وغادا تطلع ان شاء الله ال barrage هو غيطلع غيتزاد. خيرات تبارك الله ديال الماء نيشان تبارك الله. اش الفرحة فرحنا في هاد الصباح. ودابا شوفوا معايا هنا دابا هاد الجرف هذا ها هو كما كتشوفوا هاد الجريف، دابا الماء غيخرج لفوق، دابا راه باقي شي منع لتحت. دابا الماء غيبان لك خرج، غيخرج وغيتم طالع من هنا مع هاد البلايصه هادي. هاد الحملة تبارك الله جاية دافعه من الجهده. كنت شديت واحد الحوته هنايا قبيلة ملي جات الحملة الاولى، هاد غيكونوا شي واحد الحوته هي شديتها هنا. دابا هادي تقريبا وقيلا هي الحملة الثالثة هادي. كانت جات واحد الحملة في الاول ولكن كانت شوية كتطلع، شوية بدات كتضعف، شوية جات واحدة اخرى عاوتاني بدات كتدافع، شوية عاد جات هاد الثالثة هادي بدات تمشي هاد التخا وهاد الكحال. هذاك يعني حمله جديدة. ها هي شو هاد العجب اللي جايبه هاد الحملة هنايا. هاد الحوته شديتها قبيلة هنا، ولكن وقيلا دابا غنطلقها تمشي، راه باقا حيه، شديتها بيدي مدوخها الحمله، ما عرفت واش نطلقها تمشي ولا نخليها ربما يبدا يبان حوت اخر عاوتاني ونزيد عليها، ولا نطلقها تمشي بحالاتها ونهني راسي، ما حدها باقا حيه. تبارك الله كيفاش غطلع، شوف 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 موجة تتفوت موجة، هاي دابا غضرب واحد الموجة غطلع هنا، هادشي كيعني أن الحملة. وي وي واحد التيوبات ليا جايباه الحملة، حتى هي قدو قداش بحال هادوك ديال الضو، هادوك اللي كيدوزو فيهم الضو، هو كبير. تبارك الله. هاي راه دار الماء جاي، بدا جاي وتيقرب عندي هنايا، والقراعي والبودز، عجب هاد حملة كبيرة هادي بالمعقول، باقا جايبة الكحال وجايبة هاد الوسخ هذا. هاد الوسخ هو يعني بأن الحملة راه كبيرة وباقا باغا تتزيد، يعني بأن عاد الحملة يلاه جات حملة جديدة. ما تبارك الله كي تيطلع من هنايا، ها هو دابا السترو ديال في اللعقة غضرب واحد الموجة أخرى غتفوت هذيك. هاي دابا غتجي موجة أخرى غتفوت هاد السترو ديال كاينة، دابا غتضرب موجة أخرى غتطلع غتفوت هاد، يعني بأن الواد راه باقي تيتزيد. خيرات تبارك الله، والعيدان وقراعي وبودز خيش خناشي ما عرفت شنو فيهم جايبين. هاي فيها حتى الفوق. تبارك الله. انا راه خليت الماعز باش طلع، كان الماعز هنا في الواد تيرعى وخليتهم باش طلع للغابه، وباقي تنتفرج في هاد الخيرات، نشوف هاد الخير تبارك الله اللي هابط مع هاد الواد. غنمشيو نزيدو الفوق ونشوفو واحد البلاصة راه تيبان ليا الماء جاي معاها من الفوق، غنمشيو نشوفوها حتى هي القضية الفوق كي دايرة. وتبارك الله دابا الحرث هذا هنايا، هنا راه كاينه الذرة زارعين الناس هنا تيفلحوا هنا في الواد، دابا داعت عليها الحملة هنايا. ها الحرث ديال الديكسه تيبان لكم هنا، ها هو داعت عليه الحملة وباقا تزيد. ولكن هاد الحملة دابا بالنسبة لهاد الحملة شوية خطيرة، حيت كاين ال barrage هنا قريب، يعني ال barrage قريب لينا هنا للمنطقة ديالنا، يقدر يطلع ويغطي كاع هادشي اللي يبان لكم هنايا، كاع الحرث اللي محروط هنا غيدوز عليه ال barrage يغطيه. غيجيب واحد العصا قدياش واحد الشجرة، راه تبارك الله حمله دافعه، والفوق راه جاية كتضيع على الدهوس.